في الفيديو اللي فات فهمنا شنيا نبيعو وشنيا نشريو. في الفيديو هذا باش نعرفوا شكون يبيع وشكون يشري. يا اخي، في بالك بروحك وحدك في ال marché؟ لا، ماكش وحدك، انت ما إلك الا قطرة من بحر كبير. فما عباد اكبر مني ومنك ومن اي انسان اخر يشريوا ويبيعوا معاك كل يوم. الناس هذوما عندهم capitalisation قوية برشا، des billions de dollars يشريوا بها ويبيعوا بها كل يوم. انت ما إلك الا خروف بالنسبة لهم هما، وكان ما تعرفش les mouvements نتاعهم باش يبقاو خسارتك انت هي ربحهم هما. donc الفيديو هذايا باش نفسروا شكون ينفستيو في ال marché وكيفاش تحاول تعرف هما منين يشريوا ومنين يبيعوا باش تنقز في ال mouvement معاهم وتحاول تستفاد معاهم، خاطر كان ما كنت عكسهم راهو باش تخسر، باش تخسر. ركز معايا توا وافهم شكون في ال market معاك. في ال market فما برشا اطراف. نبداو بالبنوك اللي عندها capitalisation كبيرة برشا، نبداو بالمستثمرين الكبار اللي عندهم des millions de dollars يتضخوا في ال marché كل يوم، المؤسسات المالية وال traders كيما نحن، الناس الكل اللي عندهم استراتيجية وخطه تداول. هذه فهمنا شكون انواع العباد اللي موجودين في ال market. mais يتقسموا deux parties، buyers and sellers. ال marché financier مختصر الموضوع هي عركة ما بين ال buyers وال sellers، عباد تشري وعباد تبيع، وال market يبوجي في direction يكونوا فيها صنف من هذوما مسيطرين اكثر وشارين اكثر من اللي بايعين. المشترين وال buyers عندهم مناطق اهتمام وال sellers عندهم مناطق اهتمام اللي نحن في ال trading نسميهم AOI، اللي هي بال anglais area of interest، منطقة الاهتمام. بالنسبة لل buyers عندهم مناطق اهتمام اللي نسميهم نحن مناطق طلب اللي هما demand zone، وبالنسبة لل sellers والبائعين هما عندهم مناطق اهتمام نسميهم نحن supply zone. الحاجة هذوما لازمك تعرفهم ولازم تفهمهم bien. اول مرحلة ليك باش تتعلم التداول لازمك تتعلم انه ال marché مبني على العرض والطلب، واللي بوجيو فيه buyers و sellers، ما يهمناش فيهم quel type de gens، est-ce que بنوك، مستثمرين، traders عاديين. انت لهنا فهمت انه انت تنجم تشري كان من منطقة طلب، ما تنجم تبيع كان من منطقة عرض. هذا يصنع منك محلل اسواق مالية. من لحد الان مازلنا ما دخلناش كيفاش تولي متداول. لهنا وصلنا لمرحلة ان فهمنا شنيا نشريو وشنيا نبيعو وشكون موجودين معانا يشريو ويبيعوا، والشراية وين مهتمين باش يشريو والبياعة وين مهتمين باش يبيعوا. mais مازالت حاجة مهمة، شنيا اللي يثبت لي انه المنطقة ذيك منطقة طلب؟ ما شكون يثبت لي انه ال buyers مسيطرين على ال marché الوقت هذا اكثر من ال sellers؟ وشنو يثبت لي انه ال sellers مسيطرين على ال marché في الوقت هذا اكثر من ال buyers؟ هذا اللي باش تراوه في الفيديو جديد. هذه لمحة صغيرة. الحقيقة راهو ال trading اكبر برشا من هذا، اكبر برشا من détail هذا، mais نحاول نفسر للعباد الجديده، للعباد اللي مش فاهمه ايش معناها التداول، باش يكون مبسط باش يفهم. mais اكثر détails واكثر تفاصيل واكثر précisions في ال trading عندي دورة تداول مفصلة كلمة بكلمة. كانك مهتم بها تلقى lien متاع فريق الدعم في ال bio متاع الفيديو هذايا، ابعث لهم message في formation، هم يفسروا لك كل شيء. ما تبخلش علينا بال partage وال j'aime، وخلي لي في ال commentaire كان عندك حاجة تحب نحكي عليها في الفيديو الجاي.